اخر ما كاين في النصيب، بغيت كلشي يبارطاجي هاد الفيديو هذا، لان بزاف ديال الناس كنعرفهم تنصب عليهم، وبغيت كلشي يبارطاجي هاد الفيديو هذا باش تعمل الفائدة وما يبقى حتى شي واحد يتنصب عليه. كما كتعرفوا دابا راه السنة بزاف ديال الشركات كبار كيعملوا التخفيضات وكيعملوا العروض. فهاد الناس هادو النصابه شنو كيعملوا؟ كيحتلوا الصفة ديال انهم شركات كبرى بالاسم ديالهم، وكيعملوا واحد page وهمية ماشي page officielle، وكيعملوا عليها واحد فيديو اللي كيكون مخدوم بال AI وكيكون مخدوم بواحد الاتقان، وكيعملوا تخفيضات. مثلا هاد السبردينه هادي مثلا يعملوا عليها 104 درهم، هي سبردينه عامله الثمن كثر. اي واحد كيشوف هاد الفيديو هذا كيبغي يشري، لان عنده مثلا واحد دابا هما عاملين هاد الفيديو هذا على حساب ديكاتلون، والناس بزاف عندهم مصداقية على هاد الشركة هادي ديكاتلون، فكيبغيو يشريو. كتدخل المعلومات ديالو، كيعملوا لك واحد ال site اللي مخدوم بالاتقان، مخدوم واحد الاتقان كبير كما كتشوفوا، هو ال site مخدوم واحد الاتقان. فكتدخل كتدخل المعلومات ديالك، كتدخل la carte bancaire ديالك، كينصبوا عليك، كيبقاو غير يقتطعوا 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 حتى كتقوم انت بالتوقيف ديالك. واذا ما قمتيش بالتوقيف ديالها فكيديو لك الفلوس اللي فيها كاملين، وهنا كتكون تنصبت عليك، لان هاد ال page هادي غير وهمية. اي واحد باغي يشري شي حاجه، اي واحد باغي يشري مثلا شي بياسه، غادي تدخل اول حاجة تشوف واش page officielle. اذا جبرتي page officielle كتشوف ال site واش officiel. اذا جبرتي ال site officiel ما فيها باس، اذا بغيتي تعيط تاكد، السلام عليكم، هذا العرض هذا واش كاين واش مازال. هذه احسن طريقه، لان هاد الناس هادو شنو كيعملوا؟ كيعملوا page وهميه، وملي كتدخل انت كينصبوا عليك. حاولوا تبارطاجيو هاد الفيديو هذا مع الاصدقاء ديالكم، مع الناس اللي كتعرفوهم، باش تعمل الفائده، والدال على خير كفاعله. السلام عليكم.